ازيك يا نور؟ ازيك يا نوسه؟ اهلا يا صالح. سمير عرف غلطته ورجع الفلوس. الراجل جاي يتاسف لك وجاي معايا. والله يشكر انه رجع لنا حقنا. اخسر يا سمير، ربنا واحد واللي عالم انا كنت بعاملك ازاي. كنت بعاملك زي اخويا، بس للاسف بهدلت اختي وبهدلتنا معاك. خلاص بقى نوسة، اللي فات مات. انا من النهارده اخوك اللي بجد. النبي ده بس سامحتك يا عم. خلي بالك مفيش اطيب من نوسة، مالكش بركه غيرها. وجب امانه. ولا البنت نوجة؟ نوجة انا عارفه ان نوسة اختي حبيبتي، عمرها ما هتكسر بخاطري. ماشي يا اختي، تعالى. طب يا سمير عايز ايه؟ روح بالاذن. ربنا يسعدها. ربنا يهديها لها. انا عندي خبر حلو قوي ليكي. خير يا صالح؟ في ايه؟ انا قربت اعرف مكان ماهر اخوك فين. بتتكلم جد؟ بس كمان في خبر وحش. المتطرفين ولاد الكلب عاملين حصار على المكان. السواقين زمايلي اللي على الطريق رايحين جايين هم اللي رسوني على كده. حصار يعني ايه؟ يعني مش هيرجع؟ ولاد كلب؟ لا هيرجع ان شاء الله. انا ليا واحد صاحبي حلو قوي، وصاحبي وزميلي من زمان، هيسهل لي ان انا اسافر معاه، وهناك لما اوصل هلاقيه ان شاء الله. رجلي على رجلك. انت اتجنيتي؟ بقول لك حصار ومتطرفين. انا هسافر عشان معايا رخصه وسواق، انت هتسافر بصفه ايه؟ بقول لك ايه يا صالح، انا هروح يعني هروح، ان شاء الله يطروني بداله. ماهر لازم يرجع. جرالك يا نوسة بقى، انا بقول لك خبر عشان يفرحك. هتعكنع على نفسك. قولي يا مسهل، قولي يا مسهل. يا مسهل، انا النهارده يا حماتي اجمل يوم في حياتي. والله فرحه مش طبيعيه. فرحتي اكبر من فرحتي لمكسب ريال مدريد في الدوري. فرحه كده جوانيه من احاسيس. ثانيه واحده، ثانيه واحده يا حماتي. بنبارك للاستاذ عامر على خطبته. اهلا وسهلا بيكم. بدنا نتجوز على عيد، بدنا نعمر بيت جديد. شبعنا عزوبي وهموم كتير وصار ووعيد. برات البيت عامل لي عنطر، وبيتمشى وبيتغنى. عشية الماء بيجي عالبيت بيقول لي دخل جسمي مكسر. برات البيت عامل لي عنطر، وبيتمشى وبيتغنى. عشية الماء بيجي عالبيت بيقول لي دخل جسمي مكسر. Lo siento, Salman. أنا آسفة. صدقني أنا ما كنتش حاسة أنا بعمل إيه. ما كنتش عارفة أسكت وأداري خنقتي. كل اللي كنت بفكر فيه إن أنا عايزة أهرب من هنا وخلاص. هو أنت من ناحية إنك مش قادرة تداري خنقتك باين عليكي قوي. ايوه كده، هي دي هند اللي انا بحبها. هي دي عيون هند اللي انا بقالي شويه ببص لها ومش ملاقيها. هند، انا حبيتك عشان روحك الحلوه، وبجد انت وحشتيني. انا عذبتك كتير قوي يا سلمان، وعارفه انك مالكش ذنب.
عايش. بداية جديدة. حبيبي. ربنا يخليك لي. ماما نامت. اصلها ما بتسهرش. عشان انا بحبك من سنين. بس النهارده احلى طعم في الدنيا. واضح ان الحلال ده حلو قوي بجد، واحلى من اي حاجه. حلو كده ودسم. تيجي نسيب ماما نايمه ونسرح احنا. بتقول ايه؟ بقول ماما متعقد وهي نايمه. كتير مهضومه. خد يا سمير. النبي يا سمير ما تعمل في نفسك كده. خلاص يا اخوي. الشيطان يضحك عليا. نساني ان ابوك هو اللي رباني ومشغلني في الدكان. وثبتني جنبه. الله يرحمه. ده كان لما زبون يهب فيا ولا يسبني كان يقول له لا. اللي زعل سمير يزعلني. نسيت جميلته عليا. ونسيت اللي عملته معايا نوسة. ده كفايه انها جوزتني وانا ما حلتيش اي حاجه. خلاص بقى يا سمير، ما تنكدش على نفسك اكتر من كده. كفايه ماهر واللي عمله فينا. اللي راح ومحدش عارف اراضيه فين. يا ريته كان قاعد جنبنا وعامل اللي هو عايزه. بس انا متاكده ان هو هيرجع يا نوسه. هيرجع ان شاء الله. عليا النعمه، انا لو اعرف مكانه اجيبه لو في بق السابع. ماهر مش خال عيالي. ماهر اخويا الصغير. انا عارف ان انت جدع يا سمير وجواك كويس. عشان كده لو فعلا عايز ترد الجميل انزل افتح دكان ابويا. دكان ابويا مش لازم يتقفل ابدا. والله يا نوسة لو امك عايشه ما كانت هتعمل اللي انت بتعمليه ده. المهم اننا على اتفاقنا يا خميس. يا عم انت بس اعمل اللي انا بقول لك عليه. مش هنختلف يا عم، مش هنختلف في حاجه. ماشي. سلام الخمس. ماشي يا عم خميس. اتفضل يا ابني، بر نفسك. ربنا يخليك يا عم الشيخ عثمان. انا والله مش عارف اقول ايه. انا لو قعدت احمد ربنا من هنا للسنه الجايه مش عارف. كفايه اصلا ان انا لقيت ناس طيبين كده يعملوا معايا كل اللي بيحصل ده. الحمد لله. بصراحه اللي مفرحني اكتر ان انتوا مصريين. ايوه طبعا يا ابني، مصريين ابا عن جد. ولو اننا كلنا اولاد ادم وحواء، لا فرق بين مصري او ليبي او عربي. وربنا قال ان اكرمكم عند الله اتقاكم. اعلم بالله. واحنا يا ابني مجرد اسباب ماشيين في ارض الله الواسع، وربنا هو مدبر الكون. مثلا يعني لو ما كناش لقيناك بعد ما هربت ونزفت وقدرنا نجيبك ونعالجك عشان ربنا يوهب لك الحياه، يبقى مين وهب الحياه؟ هو الله سبحانه وتعالى. بس انا اللي شفته الاول يا ابوي، ما فيش كلمه تشجيع. يا ابني انت ولنا كله بامر الله سبحانه وتعالى. ونعم بالله. ونعم بالله يا عم الشيخ عثمان.